ونجنا من الكفر والمحدثات، والصلاة والسلام على من أرسل إلى الكائنات الذي اسمه مكتوب في الإنجيل والتوراة، وعلى آله وصحبه والصحابيات. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين.